عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده. الفيديو ده مسجل يوم 15/3/2026، وان شاء الله في الفيديو ده انا همسك التحليل الاسبوعي للذهب، الناسداك، الدي اكس واي. مش محتاج اقول لك ان انا مش بديك اي توصيه بالبيع، مش بديك اي توصيه بالشراء. كل اللي انا بعمله هنا هو ان انا بفهمك حركه الفريم الكبير للفريم الصغير، وبناء على ده تقدر تستخدم التحليل في حاله توفر عندك دخول بالموديل انتري بتاعك. في البدايه على الدي اكس واي، لو تاخد بالك السعر صعد بقوه للاعلى، خد قمه الاسبوع السابق واغلق اغلاق ايجابي. في نفس التوقيت السعر عمل ماركت ستراكشر شيفت عند القمه اللي موجوده هنا بالشكل اللي انت شايفه ده. يعني السعر هنا غير وضعيه تسليم من الوضعيه البيعيه للوضعيه الشرائيه، ولكن الكلام ده على فريم اسبوعي. لذلك بناء على المعطيات اللي قدامي دلوقتي، بكل بساطه انا عندي هنا الفوليوم امبالانس اللي موجود هنا بالشكل اللي انت شايفه ده هيكون درو اون ليكويديتي، من حيث ان السعر يصعد فوقيه يغلق ويستخدمه كانفرجن ويصعد للاعلى. طيب في حاله ان السعر عمل كده، ايه اول حاجه هيتارجتها السعر؟ بكل بساطه اول حاجه هيتارجتها السعر هي الانفرجن فير فاليو جاب اللي موجوده هنا. طبعا الجاب دي كانت جاب ايجابيه، وانس ان السعر اغلق تحتيها بالمنظر ده، اذا الجاب دي غيرت الوظيفه بتاعتها من الوظيفه الايجابيه للوظيفه السلبيه. لذلك اول حاجه هيتارجتها السعر كدرو اون ليكويديتي هي الانفرجن فير فاليو جاب اللي موجوده هنا، وفي نفس التوقيت القمه اللي موجوده هنا في حاله ان السعر اغلق فوق ال 50% من الانفرجن فير فاليو جاب اللي موجوده هنا. طبعا لو نزلت على الفريم اليومي هتلاقي ان انا كان عندي فير فاليو جاب ايجابيه بالشكل اللي انت شايفه ده. الجاب دي اللي انا قلت لك عليها الاسبوع السابق، لو السعر قدر يغلق تحتيها اذا توقع ان القاع اللي موجود هنا هيكون درون ليكويديتي. ولكن زي ما انت شايف السعر فتح يوم الاثنين خد الباي سايد ليكويديتي وهي قمه الاسبوع السابق، من بعدها السعر عمل ريتريسمنت للجاب الايجابيه داخل البريكر اللي موجود هنا. وزي ما انت شايف الرياكشن وحركه السعر للاعلى استهدافا للقمه اللي موجوده هنا مره ثانيه، ومن بعدها الفوليوم امبالانس اللي موجود هنا. لذلك اي اغلاق فوق الفوليوم امبالانس هيودينا للانفرجن والباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. وبالتالي لو انا عندي اكسبكتيشنز لحركه الدي اكس واي ان هو يكون بوليش، اذا كل العملات اللي بيتم تداولها عكس الدولار زي اليورو، الباوند، النيوزيلندي والى اخره من العملات هيكون تحيزها بيرش او تحيزها سلبي. وبكده ابقى انتهيت من الدي اكس واي. هدخل بقى على الناسداك. طيب الناسداك على الفريم اليومي زي ما انت شايف انا عندي هنا انفرجن فير فاليو جاب، وعندي الاوردر بلوك اللي موجود هنا على الفريم اليومي. قلت لك مجرد ما السعر اغلق تحت ال 50% بالمنظر اللي انت شايفه ده، اذا توقع بكل سهوله ان انت تشوف القاع الاسبوعي اللي موجود هنا يكون درون ليكويديتي. وبالفعل السعر اغلق هنا، افتتح هنا، نزل، خد القاع الاسبوعي زي ما انت شايف وعمل ريتريسمنت للانفرجن فير فاليو جاب. طبعا زي ما انت شايف الرياكشن اللي موجود من الانفرجن فير فاليو جاب اللي موجوده هنا، وطبعا الرياكشن اللي موجود هنا هو رياكشن سلبي. ناتج الرياكشن ده السعر حول لي الشمعه اللي موجوده هنا للتشينج ان ستيت اوف ديليفري، وبالتبعيه ده هيوديني للقاع الاسبوعي السابق اللي هو القاع اللي موجود هنا، وفي نفس التوقيت القاع اللي موجود هنا كدرو اون ليكويديتي لحركه السعر. طيب ليه القاع ده؟ بكل بساطه لان القاع اللي موجود هنا ريلاتيف للقاع اللي موجود هنا هو عباره عن ريلاتيف ايكوال لو. لذلك بناء على الايكونوميك كالندر فاحنا عندنا خبر الاف او ام سي الاسبوع اللي جاي، طبعا بالاضافه الى الاوضاع الجيوسياسيه. كل الحاجات دي لو عملت لها ميكس مع التكنيكال اناليسيز هيوديك ببساطه لاستنتاج واحد، وهو الاستنتاج البرش او الاستنتاج السلبي. لذلك لو انا عندي رؤيه سلبيه للناسداك فاسهل حاجه يتوجه لها السعر هي قاع الاسبوع السابق، ومن بعدها القاع اللي موجود هنا كدرو اون ليكويديتي. وبكده ابقى انتهيت من الناسداك. هدخل بقى على الذهب. طيب الذهب على فريم الاربع ساعات، لو تفتكر الجاب اللي موجوده هنا قلت لك الجاب دي مهمه جدا لحركه السعر، وقلت لك بكل بساطه لو السعر قدر يصعد ياخد الباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا ويغلق فوق الجاب اللي موجوده هنا، استنى السعر يعمل ريتريسمنت وهتشوف حركه فيها بولش موف قويه جدا. ناتج الحركه دي ان السعر هيعمل معادله لكل الانفشنسيز او كل الجابات اللي موجوده هنا. طيب هل السعر عمل ده؟ لا، السعر صعد بكل بساطه، خد الباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا، ولاحظ كل الاغلاقات اللي موجوده هنا اغلاقات سلبيه. ولكن اللي انا عايزك تاخد بالك منه، لاحظ ان مجرد ما السعر اغلق بالمنظر اللي انت شايفه ده تحت الجاب اللي موجوده على فريم الاربع ساعات بالشكل اللي انت شايفه ده، السعر عمل ريتريسمنت مره الثانيه. وزي ما انت شايف الحركه السريعه اللي عملها السعر استهدافا للقاع اللي موجود هنا، نفس الحركه اللي انت كنت شايفها هنا هي كانت هتحصل عكسها للاعلى في حاله السعر كان اغلق فوق الجاب اللي موجوده هنا. ولكن وانس ان السعر خد الباي سايد ليكويديتي عمل اغلاق سلبي، نزل تحت الجاب ريتريسمنت مره الثانيه الثالثه،
ومن بعدها زي ما انت شايف الحركه بشكل اجريسيف للاسفل استهدافا للقاع اللي موجود هنا. طيب ايه الجديد على الذهب؟ بكل بساطه السعر هينزل يستهدف القاع اللي موجود هنا كدرو اون ليكويديتي لحركه السعر، ومن بعديها هنشوف السعر نزل استهدافا للقاع اللي موجود هنا. خليني اعمله تحتيه القاع اللي موجود هنا. طبعا الحاجات دي قريبه جدا على حركه السعر، وانس ان السعر يوصل لها وشفت ان السعر ديسبيسمنت او حركه فيها زخم، بكل بساطه السيل سايد اللي موجود هنا كمان عند 4844 هيكون درو اون ليكويديتي لحركه الذهب. وبكده ابقى انتهيت من التحليل الاسبوعي. انا بتمنى لكم التوفيق وبتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده كده يا رب.